في لحظة ما تشعر أن كل شيء يسير عكس ما تريد. أبواب تغلق، أشخاص يبتعدون، وأمور كنت تتمناها بشدة لا تتحقق. فتسأل نفسك بصمت: أين الخير في كل هذا؟ لكن ماذا لو أخبرتك أن بعض ما يحدث لك الآن ليس حرمانا بل حماية، وليس تجاهلا بل عناية من الله بك؟ هناك علامات خفية تمر في حياتك بهدوء، لو انتبهت لها ستدرك أن الله يريد بك خيرا عظيما. أولها ذلك الشيء الذي كنت تريده بشدة ثم لم يحدث. تمنيت وظيفة، علاقة، فرصة، ودعوت الله كثيرا، لكن الباب أغلق. شعرت بخيبة أمل وربما بحزن عميق، لكن بعد فترة بدأت ترى الصورة بشكل واضح. اكتشفت أن ذلك الشيء لو حدث لكان سببا في تعبك أو ضياعك أو ألم أكبر. حينها فقط تدرك أن الله لم يمنعك بل حماك. أما العلامة الثانية فهي لحظة غريبة تحدث دون مقدمات. تكون جالسا بشكل عادي وفجأة تجد نفسك تقول: أستغفر الله، أو تذكر الله دون سبب واضح، كأن قلبك هو الذي قرر أن يتكلم لا أنت. هذه اللحظة ليست عادية، هذه دعوة خفية من الله لك لينقي قلبك ويرفع قدرك ويقربك إليه. العلامة الثالثة ذلك الشعور الذي يزعجك بعد أن تخطئ. تقول كلمة لا ترضيك أو تفعل شيئا تعرف أنه ليس صحيحا، ثم لا تستطيع أن تكمل يومك بشكل طبيعي. تشعر بضيق، بتأنيب، بعدم راحة. قد تظن أنه شعور مزعج، لكنه في الحقيقة نعمة عظيمة، لأن هذا الإحساس هو دليل أن قلبك ما زال حيا، وأن الله لم يتركك لنفسك بل يناديك لتعود برفق وباب مفتوح. العلامة الرابعة أن يجعلك الله سببا في راحة غيرك. قد تقول كلمة بسيطة فتغير يوم شخص بالكامل. قد تساعد أحدا فتكون سببا في حل مشكلة كبيرة، وأنت لا تشعر بحجم ما فعلت، لكن الله يعلم. حين يختارك الله لتكون سببا في الخير فهذه مكانة عظيمة، لأن الخير الذي يمر عبرك سيعود إليك يوما مضاعفا. أما العلامة الخامسة فهي الأجمل والأعمق: أن تشعر بالسكينة رغم أن كل شيء حولك مضطرب، مشاكل، ضغوط، قلق، لكن داخلك هدوء غريب، كأن هناك شيئا يقول لك: لا تقلق، كل شيء سيكون بخير. هذه السكينة ليست منك، هذه هدية من الله يضعها في قلبك ليثبتك ويقويك ويطمئنك أنك لست وحدك. إذا وجدت واحدة فقط من هذه العلامات في حياتك فاعلم أن الخير لم يتأخر، بل هو في طريقه إليك بطريقة قد لا تتوقعها، وأن ما ظننته يوما شرا قد يكون أعظم أبواب الخير التي فتحها الله لك. فقط ثق بالله واصبر، ودع الأمور تمضي كما كتبها لك. وإذا شعرت أن هذه الكلمات لامست قلبك اكتب في التعليقات: الحمد لله، لعلها تكون بداية خير جديد في حياتك.